صدر يضيق وكلما يلقى ابتسامته انشرح، وكأن صندوق المنى من همس نظرتها انفتح. ما كان يشربني الهوى والآن قد فاض القدح. ما أجمل الحلم الندي على الظمي إذا جنح. يا حزن تهتم ظنة أيقنت ما سر الفرح. قد قال لي من عرشه طير السعادة مذ صدح إن الصلاة على النبي وآله أسمى المنح. من ذا يصلي عليهم دنيا وآخرة ربح وولايتي للمرتضى من دونها لا شيء صاح. النبي وحيدر واحد، اثنين ما نقدر نقول هذا أصل الدين كله وذاك مفتاح الأصول. وخذها مني بكل صراحة وما أبالغ يا عذول، احنا من نذكر علي لازم نصلي على الرسول.